بعد ال football يعملوا في الديربي مش باش يتبدل، كان فريق كبير باش يولي فريق متوسط ولا فريق صغير. يظهر لي في جوسون اليوم اثبتنا اللي الملعب القابسي يقعد كبير، واللي الملعب القابسي ينافس الفرق الكبرى على المراتب الاولى. برافو للاولاد الكل، الناس الكل تعبت، الناس الكل جات، 3 points mérités في هذا اليوم الملعب القابسي. ان شاء الله باش ناخذوا هذه الجمعة الجاية ان شاء الله. يوسف، اليوم حتى انت لعبت من اجل رفع الموضوع صعب كان عليك، حتى الانتقادات كانت على الفيسبوك. والله جماهير الاستاد من حقه يظهر لي باش يعاقب جوارات، وكان باش يشد جوارات يظهر ما يعاقبهمش. جماهير الاستاد اماله كبيرة في لاعبين الملعب القابسي، وعنده ثقة في جوارات. يظهر لي الام تتغشش على صغارها والابو يتغشش على صغاره وعادي هذيك. يظهر اليوم ردينا الاعتبار لجماهيرنا وحققنا انتصار يظهر لي mérité، وان شاء الله نردوهم باللي جاي ان شاء الله. شكرا. جوارة الملعب القابسي كلهم رجال، وماذا بينا نحبوهم يبقوا معنا كي نبداو طايحين، ماناش كي نبداو منتصرين ونبداو في القمه. ماذا بينا جماهيرنا تقف معنا حتى كي نبداو في فترة فراغ ولا un jour نجيو في ان شاء الله، ان شاء الله قدرة ربي. شكرا.